أبنائي وبناتي طلبة وطالبات التعليم التجاري، جدارات، مهنة فني المبيعات. بالنسبة للمرفق الأول، وده تقرير عن اختيار استراتيجية البيع. اختيار استراتيجية البيع. طبعا المرفق ده بنحدد استراتيجية عامة من الاستراتيجيات الموجودة عندي، والاستراتيجيات البيع استراتيجيات البيع المناسبة للمنتجات، في منها اتصال مباشر، وفي منها البيع على أساس السعر الأقل، والبيع على أساس توفير حل مشكلة مزمنة، والبيع الشخصي. ده كله ده مجموعة استراتيجيات تتناسب مع بيع المنتج. فطبعا احنا في المرفق ده بنحدد نوع معين، نوع واحد. مثلا احنا هناخد الاتصال المباشر. الاتصال المباشر ده بيكون بيتم بيع المنتج ده من خلال الاتصال بالجهات المستهدفة، وذلك باستخدام وسائل الاتصال اللي هي زي ايه؟ زي البريد والفاكس. وحاليا طبعا ظهرت اتصالات حديثة اللي هي موضوع الواتس والاتصال داخل الفيس ومجموعة أخرى من البرامج. طبعا هنا بتتم عملية البيع دون تحديد موعد مسبق من الجهة المستهدفة، تمام، ودون الحاجة إلى وجود وسطاء، يعني ما فيش حد وسيط بينهم. بيتميز البيع ده بواسطة الاتصال المباشر، على طول بتصل مباشرة بالشخص. طبعا هنا بيتصل إنه التكاليف بسيطة، تكاليف قليلة، وعدم الدفع إلى حين استلام المنتج. وده بيتم طبعا حاليا في البيع عن طريق الأونلاين. البيع عن طريق الأونلاين اللي هو عن طريق النت، فبيتم طبعا الاتصال المباشر بين البائع والمشتري. احنا معانا هنا المرفق الأول كتقرير. الطالب بيكتب اسم الاستراتيجية ونوع النشاط زي ما موجود معانا. المرفق الأول مكتوب تقرير عن اختيار استراتيجية البيع، ويختار أحد استراتيجيات البيع المناسبة للمنتجات اللي احنا قلنا عليهم. اسم الاستراتيجية هنختار الاتصال المباشر. نوع النشاط مثلا اللي أنا هشتغل بيه اللي هو أدوات منزلية. رأس مالي مثلا 100,000. المبنى والمنشآت مثلا مبنى إداري زائد مخزن، تمام. في رأس مالي اللي هو رأس مال الشركة، اللي هو النشاط اللي أنا شغال في الشركة بتاعتي بيه، دي ببيع أدوات منزلية. والأدوات المنزلية طبعا ده نشاط معروف ومضمون. رأس مال الشركة 100,000. المبنى والمنشآت مبنى إداري ومخزن. إيه هي المواد الأولية اللي هي بداية المشروع اللي على أساسها ببيع المنتجات بتاعتي؟ أول حاجة ممكن مواد أولية زي سلك ومواتير وبلاستيك وصاج إلى آخره. الوضع الاقتصادي المؤسسة. منتجات المؤسسة هي إيه المنتج اللي يستخرج أو اللي ببيعه كأدوات منزلية. الأدوات المنزلية زي المراوح والأجهزة، أدوات منزلية وأجهزة كهربية مثلا، ده نوع النشاط. فأنا منتجات المؤسسة عندي خلاطات، مراوح، ثلاجات، دي كلها مثلا أدوات منزلية وأجهزة كهربية. في مجموعة شركات في ماشي ثواني كده أساليب البيع الناجحة. إن إزاي بخلي الأسلوب البيع بتاعي ناجح؟ من خلال إيه؟ من خلال بربط المنتج ده باحتياجات العميل. يعني حسب طلب العميل أنا بزود له المنتج. أنت عايز إيه؟ تبقى أنا عندي المنتج متوافر أو غير متوافر. أسماء الشركات، طبعا مجموعة شركات مستهدفة موجودة معانا، ممكن نذكر بعض منها. مثلا العملاء المستهدفين هنا الشباب المتزوج. أكتر حاجة الشباب المتزوج بيدخل على مين؟ على الأدوات المنزلية، وعايز بالأونلاين مثلا الخلاطات والثلاجات والمراوح والتلفزيونات، كله طبعا بسعر بسعر الجملة.
او بسعر اعلى من الجمله، حاجه بسيطه مثلا اللي هو كده ايه، باحتياجات الايه، ربط المنتج باحتياجات العميل حسب ما يطلب العميل. تبقى العميل المستهدف عندي ايه؟ الشباب المتزوج، وهو اكتر الشباب اللي هو بيطلب ان هو بيجهز نفسه على اساس طلبات البيت اللي هي المتوافرة، او الاجهزة المتوافرة تكون متوافرة عنده في البيت بكمية اكبر، بكمية معقولة. عندي مثلا القيمة المتصورة، طبعا انا مش عارف هي معنى القيمة المتصورة دي، فطبعا هنسيبها على كده. انا اول مرة هشوف حاجة اسمها قيمة متصورة. هل مثلا القيمة بمبلغ او اي شيء اخر؟ تمام كده انا عندي المرفق الاول. طب المرفق الاول ده فيه حاجة تانية اللي هو ايه؟ المرفق الاول فيه مرفق تاني اللي هو بطاقة الفحص اللي هي بتكون مع المعلم، دي للزملاء. الزملاء بيكون معاهم بطاقة فحص، وبطاقة الفحص دي بيوضح فيها اسم الطالب ورقم الكود للطالب والتاريخ وبنود الفحص. البنود الفحص بالنسبة للتقرير اللي قدامي ده، بالنسبة للتقرير اللي قدامي، هل الطالب البيانات العامة للشركة واضحة في التقرير؟ واضحة اهو، بيانات العامة واضحة. تبقى هنا كده الطالب ايه؟ هياخد صح، يبقى نديله صح. اساليب البيع الناجحة موضحة، اساليب البيع الناجحة موضحة. ربط المنتج واحتياجات العميل. الصعوبات اللي بتواجه عملية البيع واضحة. فين الصعوبات؟ مفيش صعوبات عندنا، غير موجودة. تمام ماشي، احنا نكتبها بس هي مش موجودة اصلا ايه في المرفق. سعر المنتج واضح، اكيد واضح. سعر المنتج بيكون واضح في التقرير. انت كتبت ايه؟ منتج بمبلغ معين للعميل، بتوضح له المنتج بصورة واضحة. وضوح العملاء المستهدفين، تمام احنا وضحنا العملاء المستهدفين بتوعنا مين؟ الشباب الايه؟ المتزوج. القيمة المتصورة للمنتج واضحة. أنا مش فاهم قيمة متصورة دي، يعني يا ريت يا ريت لو في معلم يوضحنا إيه معنى القيمة المتصورة. لو في معلم من المعلمين أو مثلا موجه يقول إيه معنى كلمة القيمة المتصورة، لأن أنا مش فاهمها إيه معنى كلمة القيمة المتصورة. فطبعا هنا إن المعلم بطاقة الفحص بيوضع عليها كل الإيه العلامات دي صح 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 مع الطالب. طبعا هنا بيكون التقرير والمرفق الأول والتاني فين؟ بيترفقوا مع مين؟ مع ملف الإنجاز للطالب. وبكده احنا خلصنا إيه؟ المرفق الأول. يا ريت أتمنى لكم التوفيق والنجاح. نكمل مع بعض، محدش يغيب بعيد، محدش يروح بعيد. نكمل مع بعض المرفق الثالث. يبقى احنا الأول والتاني عرفناه. ندخل على المرفق الثالث اللي هو مرفق إيه؟ لحظة. المرفق الأول والتاني ده اسمه مرفق منتج. مرفق منتج. أما بالنسبة للمرفق اللي هو الثالث ده يعتبر مرفق أسئلة، يعني مرفق سؤال أو تساؤل. فمرفق التساؤل ده بيكون على هيئة أسئلة. أما المرفق المنتج بيكون على هيئة تقرير، ومعاه بيكون موجود بطاقة فحص. تمام. فاحنا عندنا طبعا في التسويق، البيع والتسويق بيكون 2 مرفقين معاهم، وبعدين بيجيب لي مرفق ثالث عملي. مرفق ثالث ايه؟ نظري. وبعد النظري ده بيجيب مرفقين تاني برضو ايه عن استراتيجية مختلفة، استراتيجية التسويق مثلا. وبيجيب بعد المرفقين دول بيجيب لي اختبار تحريري آخر. تمام. المرفق الثالث ده اختبار تحريري للمخرج التعلم 1. تمام. المرفق الثالث ده بعد ما نخلص المرفق الأول والثاني وخلاص كده تمام، المعلم بيدخلنا على المرفق الثالث. والمرفق الثالث طبعا الموجود في المذكرة موجود عندي في المرفق الثالث كأسئلة نظرية، صح وغلط واختيار توصيل. تمام. ناخد السؤال الأول. بيقول لي هو تصريف المنتجات للمستهلك والتركيز على مبادلة السلع بالنقود. تبقى هو تصريف المنتجات للمستهلك والتركيز على مبادلة السلع بإيه؟ بالنقود. طبعا ده يعتبر البيع. الاتصال للتمكن من فهم احتياجات العميل ورغباته، دي تعتبر مهارات البائع الناجح.
من أساليب البيع الناجح اللي هو جذب الانتباه للمنتج أو الخدمة. جذب انتباه المنتج أو الخدمة. تمام. من استراتيجيات البيع أو من استراتيجيات بيع المنتج كل ما سبق. احنا عندنا ايه استراتيجيات البيع المنتج؟ الاتصال المباشر، احنا لسه واخدينه في الايه المرفق الأول. الاتصال المباشر، وعندي البيع على أساس السعر الأقل، وعندي البيع الشخصي، وفي كل ما سبق. طبعا هناخد كل ما سبق لأن كل ما سبق. تمام. كل ما سبق هو ما سبق. نيجي على السؤال صح وغلط. الإقناع لإتمام الفقه عبر حث العميل على الشراء من مهارات البيع. يعني بقنع العميل على انه يشتري السلعة دي، ان في اسلوب اقناع من البائع. طبعا العبارة صح. رقم 2، وظيفة رجل البيع وظيفة سهلة وغير مرهقة ومستقرة. يا سلام. طبعا غلط. رجل البيع اللي بيبيع طبعا وظيفة مرهقة وغير مستقرة. من استراتيجيات بيع المنتج استراتيجيات التسويق المتنوع. غلط. احنا من استراتيجيات بيع المنتج معانا ايه؟ اللي هي قلنا عليها فوق: الاتصال المباشر، والبيع على اساس السعر الاقل، والبيع الشخصي. كل دي تعتبر استراتيجيات للمنتج. إثارة الاهتمام من خلال توضيح مزايا السلعة من أساليب البيع الناجحة. طبعا صح. البحث عن المشترين وزبائن جدد من وظيفة رجل البيع. طبعا أكيد. نيجي على السؤال الثالث اللي هو إيه؟ بيوضح لي وبيقول: يعد البيع الشخصي من استراتيجيات بيع المنتج. البيع الشخصي من استراتيجيات بيع المنتج، ودي الاستراتيجية الثانية. وكيف لرجل البيع أن يتعامل مع المراحل المختلفة بهذه الاستراتيجية؟ إيه المراحل المختلفة لاستراتيجية البيع وفق هذه الاستراتيجية؟ يعني إزاي بيتعامل رجل البيع بيتعامل مع استراتيجية بيع المنتج اللي هو البيع الشخصي. البيع الشخصي وبيتم وفق مراحل متعددة زي ما احنا عارفين. أول حاجة مرحلة الاستهداف. إيه معنى الاستهداف؟ اللي هي بداية في البداية بيحدد البائع المستهدفين المقتدرين. يعني إيه مقتدر؟ يعني عنده دخل أو لديه دخل أعلى. راجل مقتدر ماديا، راجل معاه فلوس. تبقى في البداية إن أنا بستهدف الشخص ده إنه بيكون معاه مبلغ مالي كبير، وأكثرهم إن هم بيحبوا إن هم بيشتروا منتجات كتير، أو لديهم القدرة على شراء منتجات الشركة. ده يعتبر مرحلة الاستهداف، يعني بدي بستهدف الإيه؟ المستهلك. رقم 2، مرحلة ما قبل الاقتراب من العميل. قبل ما اقترب من العميل مرحلة بيجري فيها البائع البحث التسويقي بهدف تحديد عرض المنتج وتجهيزه. البحث التسويقي بهدف ان نحدد عرض المنتج وتجهيزه لعرضه على العميل. تمام. ازاي اجهز المنتج بتاعي ده عشان اقربه للعميل قبل ما يشوفه العميل. رقم 3، مرحلة الاقتراب من العميل، ودي طبعا فيها ان انا بتعرف على العميل وبحدد موعد مناسب ان انا بقدم له المنتج ده او بعرض له المنتج، زي ما يجب على البائع ان يتحلى طبعا بمهارات وشخصية ان هو يقدر يجذب الزبون بالاقناع واقناعه على الشراء، او له مهارة بيع على انه يشتري المنتج بتاع الشركة. يتحلى بمهارات الاتصال الجيدة. لازم البسمة طبعا، وما ينفعش طبعا اللي هو الكلام السيء للزبون او الكلام الصعب. الكلام يكون ليه اسلوب في جذب الزبون. رقم 4، مرحلة تحديد الرغبات
وتقييمها، مرحلة تحديد الرغبات وتقييمها. ودي بيستفسر البائع في المرحلة دي عن العميل. مرحلة تحديد الرغبات وتقييمها، في الحالة دي بيستفسر البائع عن العميل، بيحاول ان يفهم رغبته ايه، انت عايز ايه، عاوز نوع المنتج ايه، هل المنتج النوع ده من الشركة مناسب ليك او ممكن نغير على شركة تانية، ايه نوع الشركة وايه نوع المنتج اللي هتقدموه، والسعر لكل منتج، السعر لكل منتج. وده طبعا بيحاول ان يفهم رغبات وفهم رغبات العميل، وبالعمل على انه يلبي رغبات ومطلوبات العميل على اكمل وجه. يعني ما يقولش مثلا العميل ان احنا مش عندنا خلاص المنتج ده السعر عالي، معلش مش هنبيع لك، لا ما انت مش هتنفع تشتري من عندي. الكلام ده كله مش كويس للعميل، كله بيمشي او ما بيجذبش عملاء اكتر. فطبعا الكلمة الكويسة مع الزبون مع العميل فطبعا بيخليه ان هو يقترب ايه اكتر واكتر. يعني احنا معانا كذا نوع من السلعة، كذا نوع من السلعة، السلعة دي مثلا ب10، السلعة دي ب20، السلعة دي ب30. فبيوضح للزبون النوع المناسب، فالزبون طبعا بيختار، وفي نفس الوقت آه، بيشغل الحاجة قدام الزبون. يعني بيوضح التلاجة، بيشغل التلاجة قدامه، بيشغل الغسالة، بيشغل الخلاط، بيقنع العميل ان هو الحاجة بتاعته كويسة جميلة ممتازة. بالشكل ده ممكن العميل ايه يستعد على انه هو ايه يشتري المنتج بتاع الشركة. مرحلة تقديم العروض، احنا قلنا مرحلة تقديم العروض يقوم البائع بعرض المنتج على العميل، بيقنعه بأن المنتج هو ما يلبي رغباته. المنتج ده اللي هو مثلا توشيبا، المنتج ده مثلا اللي هو شارب أو إيديال، دي شركات عظيمة، دي شركات جميلة. هنا في الحالة دي بيلبي رغبة العميل، بيقنعه بالشركة دي إن هي شركة نظيفة، شركة ممتازة، عليها مثلا إيه مثلا ضمان. يقول الضمان مثلا 6 شهور، وفي الاخر ايه ممكن الضمان ما فيش ضمان اصلا بعد ما يبيع له الحاجه. فكله كلام ايه نظام ايه نظام كاقناع. فاحنا عندنا كمصر هنا كله اقناع اقناع اقناع، وفي الاخر بعد ما ياخد البضاعه وعايز مثلا عمليه صيانه، فين الضمان؟ الضمان طبعا خلاص اشتريت انت، خلاص ضمان ايه في الاخر؟ خلاص ما دام اشتراها ما فيش ضمان، قليل جدا الا ما رحم ربي. تاني حاجة مثلا يقول له الضمان الصيانة اتصل بخدمة العملاء، وخدمة العملاء بتجي بعد سنة بقى عشان يصلح الحاجة بتاعته. ماشي، خلينا في الكتاب بتاعنا والنظام اللي ماشيين عليه، فاحنا خلينا على الكتاب. بيقول لي ايه؟ بيلبي رغبات العميل ويقنعه، النظام اللي ماشي ده في الورقة بتاعنا. ناخد ايه تاني بعد تقديم العروض؟ مرحلة الاعتراضات. ايه مرحلة الاعتراضات؟ بيقول لك يبدأ العميل بإظهار بعض الاعتراضات اللي بتمنعه من شراء المنتج، زي السعر والكفاءة. لا يا عمي السعر غالي. طب ماشي، ما انت كنت ما بائع، وضح له نوع اكتر من نوع في الاسعار. ما تخليش البائع، ما تخليش الزبون يمشي من جنبك الا لما تقنعه. اديله كذا نوع. انا نوع عندي ثلاجة ب2000، نوع في ثلاجة ب3000، في ثلاجة ب4000. اقنعه، اقنع العميل. وكفاءة المنتج عندي ده ليه كفاءة، ليه ضمان كذا، كله مشي. رقم 7، مرحلة كسب الالتزام. مرحلة كسب الالتزام، ودي أن يظهر العميل اعتراضاته اللي بتمنعه من شراء المنتج. طبعا لو لقي العميل البائع مش كويس معاه، إن هو في الحالة دي بيعترض إن هو بيمتنع عن شراء المنتج، وبيحاول البائع أن يجد حلول كتير لهذه الاعتراضات من خلال إظهار احترام متبادل مع العميل، ويعرض جميع البدائل الممكنة. في الحالة دي لقي العميل خلاص هيهرب منه، لا يا عمي تعالى هوضح لك حاجة تاني. في الآخر العميل يطير منه. رقم 8، مرحلة المتابعة.
المتابعة إن ممكن ياخد رقم تليفون العميل، بيتابعه، بيقنع العميل إنه يشتري المنتج. لابد من متابعته والحفاظ على العلاقات الجيدة اللي بتنشأ بينه وبين العميل من حين لآخر. ممكن ياخد رقم الواتس بتاعه ويقول له مثلا في خلال أسبوع، في خلال أسبوعين أنا هبعت لك منتج جديد، وحضرتك تشرفنا في أي وقت في الشركة علشان تشوف المنتج بتاعنا. ومثلا يرضي، يكون راضي عن المنتج لحد ان شاء الله يشتري البضاعة بتاعتنا، وان شاء الله كله يشتري وكله يبيع. ان شاء الله كده تفتحوا محلات كبيرة وتكون معاكم وظائف كبيرة واصحاب محلات كبيرة. يا ريت اتمنى لكم التوفيق والنجاح، وطولنا عليكم، واتمنى لكم التوفيق والنجاح. ويلا بزيداكم كده كام الساعة كده؟ 21 دقيقة، ماشي، حلوين جدا دول. ان شاء الله كده في المرفق الرابع والخامس مع بعض هيكونوا مع بعض اتنين كمرفقين. هتكون استراتيجية جديدة وهي استراتيجية التسويق. اتمنى لكم التوفيق والنجاح. يا ريت بس انا عايز منكم بس تعليق لو كلمة شكرا بس، يعني يا ريت كلمة شكرا، ادوني كلمة شكرا بس عشان انا اكمل المشوار معاكم. ويا ريت بقى نشير على باقي المنتديات في المحافظات علشان كله يشوف المرفق. وان شاء الله ناجحين ان شاء الله وبالتوفيق، ويا رب السلامة. واتمنى لكم التوفيق والنجاح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان معكم مستر حسن شكرا. سلام.